لا تنسى الاشتراك في القناة ليصلك كل جديد. نارين بيوتي تصدم الجميع وتعلن حملها في شهر العسل. شاهدوا الفيديو للمزيد من التفاصيل. من أيام راحت نارين ورامي ليقضوا شهر العسل للمرة الثانية، وهاي المرة كانت بفرنسا تحديدا باريس، وعم ينشروا كل يوم هي ورامي ستوريات وفيديوهات حلوة على السناب. بس الصدمة كانت لما نارين نشرت صور هدايا كتير وقالت إنه رامي عم يحتفل فيها عشان صار في شي وهما مبسوطين بالخبر. فرامي فاجأها بفطور وعشاء رومانسي وهدايا من ماركات عالمية غالية. فال fans صاروا عم ينشروا على تيك توك إنه نارين أكيد حامل، وهي هي المفاجأة اللي عم يحتفلوا عشانها. وكمان زي ما الكل يعرف إنه نارين بتحب الأطفال، وصرحت أكتر من مرة إنه بدها تكون أم عن قريب، يعني المفروض رح نشوف إعلان حمل في الأيام الجاية. وانتو شو رايكم في المفاجأة والخبر؟ خبروني رايكم في التعليقات. في الفيديوهات الجاية رح أكشف لكم تفاصيل وأخبار وتسريبات جديدة وخبر صادم كتير، عشان هيك لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر ال like وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد أنا بنزله. وكمان لا تنسوا تشوفوا الفيديوهات الموجودة على القناة، رح تحبوها كتير.